مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، في هذه اللحظه يعلن الشوط الرئيسي الاول الخاص بالصعوب بمسافتنا 1500 متر والكاس بالاضافه الى الوشاح المقدم في هذا الشوط. من هو صاحب هذا الناموس وهذا التحدي؟ شكرا للسيد سالم بن برقان المقارح على هذا التواصل والدعم الكبير لهذه الرياضه العربيه الاصيله. ينطلق شوط الصعوب الرئيسي مسافتنا 1500 متر، يحمل لنا 18 اسم ينطلق من اجل المنافسه من اجل ناموس هذا الشوط. البدايه هنالك وضوح تاتي مع مقدمه الشوط للسيد محمد بن علي بن نوره، ياتي بالبدايه والمقدمه، بينما المركز الثاني اتابع ايضا الوجود من فزعه للسيد علي بن محمد المري، ياتي مع المركز الثاني. المركز الثالث اشوف ايضا واتابع ثالث الاسماء بدات تغير في هذه اللحظه الشاهينيه، عبد العزيز بن محمد بن خالد العطيه بدلت في هذه اللحظه الى المركز الثاني. نروح نتابع المركز الرابع، والمركز الرابع الشاهيني سالم بن برقان المقارح ياتي مع رابع المراكز. المركز الخامس وصلت مصيحه بريك بن محمد بن بريك، هذا النتيجه ولكن وضوح وضوح هناك مع المقدمه مع الصداره حتى هذه اللحظه تحمل هذا الكاس وهذا الوشاح حتى هذه اللحظات. مشاهدينا الاعزاء متابعينا الكرام تحافظ على مركز الصداره للسيد محمد بن علي بن نوره، ياتي بمقدمه هذا الشوط وتحديات المركز الاول، بينما العطيه ياتي ايضا بانطلاقه الشاهينيه عبد العزيز بن محمد بن خالد العطيه، وبدت ايضا تنضم في هذه اللحظه الشاهينيه الى المثلث الذهبي لتكمل الاضلاع. ما شاء الله نشوف الشاهينيه ايضا للسيد سالم بن برقان المقارح، ياتي ايضا مع المركز الثاني، ولكن وضوح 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 وضوح. الله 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 الله، منذ البدايه وحتى هذه اللحظه تسيطر على قمه هذا الشوط للسيد محمد بن علي بن نوره، يسيطر على القمه، يسيطر على الصداره وتحديات الشوط، ولكن الشاهينيه وضوح وضوح الشاهينيه. خط النهايه هو الفيصل، ولكن الشاهينيه غيرت مع الامتار الاخير. تهانينا والناموس للسيد سالم بن برقان المقارح على فوز الشاهينيه في انطلاقه الصعوبه الاولى، بينما المركز الثاني وصلت وضوح لمحمد بن علي بن نوره، ثالث الاسماء الشاهينيه عبد العزيز بن محمد بن خالد العطيه. التوقيت الزمني للصعوب مشاهدي الكرام هو دقيقتين و18 ثانيه 62 جزءا من الثانيه. تهانينا والناموس للسيد سالم بن برقان المقارح على فوز الشاهينيه في انطلاقه الصعوب. تهانينا والناموس.